أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله ما شاء الله. يصلونها يوم الدين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله. وما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ما شاء الله. والأمر يومئذ لله. صدق الله.